vous êtes vraiment médecine. تقيمض c'est-à-dire شو معنى تقيمض؟ تقيمض زضغط تفض des moments de ووالن سيدي ربي. demeurer c'est-à-dire ماشي غدوث كانك كتعدل. demeurer المعنى تقيمض زضغط ترصع والسرح ذا راه ووالن سيدي ربي. لا يوثن تقسط ذي لا بيبل يغدي فيك نون اونكور مارثا كود ماري سنات نتي سماثين يحمل لنا المسيح يدي عرضن المسيح السخام يسد المسيح السخام غارغورس انت تدي عرضن ذمار يقفون غير فرا تعرضيتي مي يوث اللي اجيتي يوث اللي ديسترايت مي يوث قيم صدارا من المسيح يوث خدمة كوين ديرها خدمة كوين يكفزن المسيح المسيح يلحون دي 12 سنة سي سور صرفت بوكو دارجون اسكو دايرين على تصرف لا نو سي بيان يتخدم لو معني سي ني با امبورطون ان ماث نمشي لوكين إميلاقل أماس c'est de demeurer. الشغار pour demeurer. Donc la révélation de Atchouhiyani et de Nerlina. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. C'est-à-dire أتسينم تيزت وتيزت أكثر يدير اليوم. C'est-à-dire معناس السكين نكوني نتسولد vraiment نتسولد وقت اللي كان ليبر دو توت شوز إلا غاني سين لا فيريتي أنت لا فيريتي لا شوز لا فيريتي لا فيريتي المسيح لا فيريتي وين كليكي مكسمان إيمانيس نكي ظهروا من تودر لا فيريتي وين كليك سمان إيمانيس نكي الألفا إذ الأوميغا La vérité, où n'est que semaine humaniste, n'est que la résurrection. La vérité, c'est le Messie. C'est-à-dire, Manès, tu vas rencontrer Christ. Et tu me grâce à tes sénats le Messie. C'est pour ça que ce n'est pas une manie, et ce n'est pas ou que comme le nice, ça ne suffit pas. Il a qu'à dire de me grâce. باش هذه يدمقرم إلا قتلسين متسوي إلا قاك تزغغ سواليو إلا قاك تميديتي الأواليو إلا قاك تلي ديسيبليني دون لا في دونيس بوياك كل وقت tu es distrait par télévision tu es distrait par مغربي tu es distrait أنا عاوز tu es distrait وش نسوي؟ نو إلا قا هسا خاطر قال لا ريفيلاسيون لا رونتري دو تا بارول يدي تساوي نكشم بوليك يدي تساوي لوميناسيون يدي تساوي الانتيليجونس يدي تساوي دي سيناغ لا فيريتي يدي تساوي دمكراغ المسيح سي لا ريفيلاسيون دو لا بارول دو ديو التوحية التوحية والتسلام كنكا التوحية سيتادير اتقيمض سوال نربك يدي سمقرن نزرعك رب ندي مقرن المسيح نزرعك رب ندي مقرن المسيح اللي ترانسفورمي نزرع دي لابيل رب ندي مقرن المسيح يحلى يتوهدد ولا الشماع كرب ندي مقرن المسيح ولا الشماع ذا شو قلند المحال زتنا المسيح 38 ans دي بيت سعيدة مقرذيب يا aucun problème pour toi 5000 مدن وسعنا راه ذا شو غادي تشن مقرميين وقني تخسر وخر يموت لازار مقرميين أدي فار لازار. C'est pour ça qu'il vous connaîtrez la vérité.
أتسلم ثيذت وثيذت أكثر ذي الليل أم كتسلم ثيذت أم كرد مقر ثيذت أم كرد مقر ثيذت أم كرد مقر المسيح. C'est dans la méditation de la parole de Dieu. استغميثينك ليمانينك ذي الوقت يفكر كتش الوال نسيد ربي خاطر نتساغي التفاث نتساغي التفاث نتساغي التفاث نتساغي لا سوليسيون نتساغي لا سوليسيون مويس يسلاش ربي يسلام مورتي السينالا الناس ما كاين لي البويسون اردون Moïse. Il commence à connaître. Il vient à étudier la vérité. Il vient à étudier. Mais dis qu'il me gueule la vérité. Rabbi d'Israël. Il a dit Mousni avant. Il a dit le palais de Pharaon avant. Il se laisse Rabbi même comme ça. Mais à ce niveau, il la rencontre. Le buisson ardent. Moïse, il y aura le Tilman, il y aura le Taquas, il y aura le Touchamer, il y aura le Damaran, on se verra, et ça d'avoir nous. Mais un autre, mais royaume, transformé. Il trouve, il put la puissance. Il m'a gardé Pharaon. David, la même chose. Yob, la même chose. Nezikni, Slir Yessek. Isura, Walentik Wenni. Voilà, demeurer dans la parole de Dieu. Voilà, demeurer, la chose sera même d'Yallas. Voilà, elle veut dire demeurer. Aqal, Taromis. La chose sera même d'Yallas. Un discrémé d'Yallas. يخممني كان دي تغيمين يلاس عندي تسن يلاس شو تخمم ديال يلاس ديال لا جورني تلهيت tu es agité même temps en temps اسم المسيح روح ذا لا رينيون روح تنجمع روح تحكوها في المسيح روح نروحوا نحكوها في المسيح ونسينا لا تدير مو قراله حتى مرات ما قرد المسيح tu seras transformé. مرات ما قرد المسيح تشوف دروس. Ce n'est plus Wina. Ce n'est plus Wina. وين دي مو قرد المسيح وين كنيك يكتشورن زوال نسيد ربي. وين كنيك يقيمن سوال نسيد ربي. مرات دي يهضر الشيطان مالك يبرس الشيطان تخممني مالك يروح الشيطان غارغورك سيخممنيش ادي روحك دي يهضر هاك ديني من ند ربي شاش سنين ربي يناد يورا خاطر تشورد لا ريفيلاسيون ممكن ضد المسيح تتسقي ديال هذا هو ربي خاطر تشورد لا سوليسيون تي إليميني سعيد لا ساجيس سعيد تموسني سعيد تزمر روح ترام روح تزمرين ترام كفاية تزمرين ترام دي سولاس ميم المسيح هنايا وين يبنى خميس أفلاروك أفزروك لكن وين كيكسلني ووالنا ربي ولا كيقيمني عطل ووالنا ربي ولا كنا كيقيمني يتشور دوالنا ربي الميكوغا توداتيس الخص زاد شنو معنى ستير توداتيس الخص قصرا داوي هذاك ليبونج دوامان واعي غير مكانني داوي داوي سانت باسانين سين ليبونجات ليبونج نكني ها يون السرسه يون الخدمه كان كيكا كيكاو ليبونج مي توزون يعدي سمان توزون يعدي السمان خاطر امان لا بارول دو ديو c'est la parole
l'eau de la parole. Mais les poches qui me semaine. À un moment donné, tu as vu يلخص. Mais ما لا فايدة تمر l'éponge نية. ما لا تحرص. واش هاديك؟ سي ميم شوز ما راك يحرص الشيطان تا شو هلا تفكر. ما راك يحرص الشيطان تا شو هلا تفكر. C'est-à-dire, la charge de la parole de Dieu, grâce à qui يحرص الشيطان, c'est la solution à la défense. C'est la puissance de Dieu. C'est pour ça, le Messie, il l'ose, il y a 40 jours. Il مقرد الشيطان مي يلخص يمقرد يقول مي يلخص ناس الشيطان يا اخي يوراه ناس المسيح يوراه 3 fois la tentation ناك le diable يروح يتجاه quelqu'un يقتشورون la révélation دي مقرن المسيح grâce à des lieux grâce à des lieux الشيطان لكن خمنين ولا تهدوا ياه بغدا شوفي ذناكير ديوك ليماج ولا يباس ديوك ليماج ولا يباس اليوم سيرفيتور دو ديو ناكو كذا دو كاليتي مسيحيه الا يوان يتشور لا بارول دو ديو خدمه غنى الا هو يد مسيحي ولكن كيفنا غفر منه اللي يتشور لا بارول دو ديو يسين يسين تعدي في اللسن هو الشيطان يسين تعدي واضون تعدي نوامان هناك اللي كيفنان عف لا روك ثوالنا ربي اخمني هذه قيم يبدل طول الطون هناك نيك ديروح الشيطان كيني اتمثل شنو ستشورد لا بارول دو ديو السنير وتمتث غرام انا ما حكي لي ميرفاي دو ليترنال اللي كنت دينين وتمتث غرام اللي كنت غادي يهضرون خاطر لو دابا غادي يروح يبقى تو براسي اسديني على مرويغ السلاك زاد شحال غير في كاس ربي غادي نعيش وكاين القانون دو ديو 70 80 سنه زاد بلي 70 80 سنه ذايلنا يونو تكساره من اللي ما بغانا ذرنون إنكو كذاك بغانا أضرون وسن أسين ربي صحت كذي 80 سنة من كان يبغي غضرون غسان الفرجة للسلاك Tu vas raconter les merveilles. Le diable qui est oppressé, أدفعنا لي مسلايين لسيدي ربي. Ben وقاد ولا وقاد نشر la parole de Dieu. نيك في مسيحيين نيو On la verra يغنى وما غاسة تعدي تمس غاسة تعدي لا بريسيون Maman Voilà deux qualités de chrétiens المسيحيين شورن دم النفس شورن دم الحريم شورن تروحون غا ليغليز سي بيان تروحوا غا ليغليز سي بيان تروحوا غا ليغليز سي بيان لو معناه تروح سي بور اتر رومبلي وخامك سي بور اتر رومبلي رومبلي ça veut dire quoi لهلك لاش لا وصو فخامك الدريايني سي دي سوجي وكذاك médite la parole de Dieu. Rafou l'ehlek, rafou seni. Slela le diable da shou غايك ديني. وسlela الشيطان دا شو غايك ديني. شو ترى يحكم؟ ما سميديتي la parole de Dieu تمكرن المسيح. يخربونا تمكرن المسيح. الأحمر يغال كثير دي ربي الوواقين يقوغالن تاع لا سيتياسيون تاع اللي حاله يقصص من المسيح والزميرانه دو ريبوند
أنت لا سيتياسيون أنت تسوع إسيناني المسيح تتوى anything الله ثاني اللي دي مسيحيين اللي بونج أساكي على لا بارول أساكي تخميم على بارول تبغى كان زمان شوف لك طرفي داخل كتلي الصيف داخلي شهور الدوال سيدنا 6 شهور مدينة 6 شهور ماشي السنة منكر ضد المسيح منكر ضد المسيح مدينة كوا تهضر نيكال مشيني الزاير تنصر خاطر الصغير ولا شو كنقرن ونيلان ديال المسيح خاطر مو قرتيت خاطر مو قرتيت ناسي وقالني وقال لك سوس قالك سوس ماكل المسيح هذو دا شو يثوم مزان ولا ضعفو مرات دما قردم ثانا كي لاس ام كانت تدمقرض مرات مخممه مرات ميزه اوه هوب ما كشماك لا ريفيلاسيون هوب طاف كشماك لا ريفيلاسيون كشماك التوحيه سي بور سي سين المسيح اي بيان شو هضر المدن في الليل خاطر مو قندوك مدن المسيح سي بور سي السنن حتى سيدي ديموكران سنن ميس الفطع ميس العلجيه يمس الفروجه خالي